السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم أشرف شلبي من A to Z، والحلقة 34 من الفيجوال بيزك أبليكيشن. كما وعدتكم سابقا فإنه في نهاية هذا الكورس سيتم تنفيذ تطبيق كامل بإذن الله، وستكون هذه أول حلقات تنفيذ هذا التطبيق، فهيا بنا. كما وعدتكم سابقا في الحلقة الثانية أنه سيكون في نهاية هذا الكورس إن شاء الله شرح لتطبيق كامل بإذن الله. إن شاء الله أنا مرتاح جدا لما تم شرحه من أساليب ومن تكتيكات ومن إضافات تؤهل أي شخص إن شاء الله لأن يقوم بعمل برنامج خاص به. إذا تابع أي شخص إن شاء الله الحلقات من الحلقة الأولى حتى الحلقة 33 فسيكون عنده إن شاء الله الكم الكافي من المعلومات ومن الإمكانية أن يقوم بتنفيذ برنامج خاص به، بالإضافة طبعا للتطبيق الذي سوف نتحدث عنه اليوم إن شاء الله. هذا التطبيق سنختم به إن شاء الله هذا الكورس، وسيكون في أيضا إضافات جديدة. سنقوم سويا بعمل تطبيق كامل من الألف إلى الياء إن شاء الله. أحب أن أوضح أن البرنامج الذي سنقوم به أو الملف الذي سوف نقوم بالعمل به هو هذا الملف DC Invoice XLSM، وأن هذا الملف أو هذا الابليكيشن هو عبارة عن منظومة متكاملة يتعامل به أكثر من شخص في المنشأة. فهذا الملف أو هذا الابليكيشن خاص بالدوكمنت كنترولر. هناك ملف آخر خاص بالعقود بقسم العقود، وملف خاص بالكوانتيتي سيرفي، وملف خاص بالفاينانس. والمفروض ان المنظومه كلها هذه الملفات توجد على شيرنج فولدر، على مكان فيه شيرنج فولدر، وجميع هذه الملفات مرتبطه بملف يسمى المين انفويس. كل شخص من هؤلاء الاشخاص عندما يقوم بتنفيذ اي شيء في الملف الخاص به يتم مباشره نقلها او عمل ابديت للملف الرئيسي اللي هو المين انفويس، وبالتالي لا احد يتعامل مع هذا الملف مباشره، كل شخص بيتعامل مع الابليكيشن او الشاشات الخاصه به فقط. المفروض ان الانفويس الدوكمنت كنترولر بيستلمه وبيتم عمل ريجستريشن عليه وبيعمل له ديستريبيوشن، فبيروح الخطوه الثانيه لقسم العقود. قسم العقود بيجي له نوتيفيكيشن على الاوتلوك، وبالتالي بيفتح الفايل بتاعه وبيجد الريكورد مسجل عنده مباشره في الملف الخاص بالكونتراكت. بيعمل تشيكينج على او تشيك على الانفويس من ناحيه ان هو مطابق للعقد وان هو اوكي نقدر ان احنا نتحرك فيه مفيش فيه اي مخالفات. ينتقل مباشره بعد ذلك للكوانتيتي سيرفي. الكوانتيتي سيرفي بيجي له نوتيفيكيشن على الاوتلوك وبيفتح الملف بتاعه، فبيجد برضه الانديكيشنز او الريكورد موجود متسجل عنده، وبالتالي بيقوم بعمل حساباته وعمل الكميات ومطابقتها للمواصفات ومطابقتها للاسعار اللي موجوده، وبيعطي النوتيفيكيشنز او الوضع الستاتس بتاعته على الانفويس. بترجع تاني للكونتراكت. الكونتراكت بيبدا يشيك واذا كان في اي حاجه عنده خصومات، في مشاكل ماليه او الى اخره على خاصه بالاجزاء اللي تم تنفيذها او كده يحب ان هو يضيفها او اتس اوكي، فمباشره ينتقل على الفاينانس. الفاينانس برضه يجي له نوتيفيكيشن على الاوتلوك ويفتح الفايل بتاعه، هيجد ريجستريشن للفايل ويبدا يقوم بعمليه الدفع والتنفيذ. ولما يعمل كلوز نجد مباشره ان الكلوز بينتقل للدوكمنت كنترولر، بيقفل له الفايل ويبقى عنده ريجستريشن كامل بالوضع، يستطيع ان هو ياخد ملف الدوكمنت كنترولر، بياخد ريجستريشن كامل من المين انفويس، فبالتالي عنده كل الحلقه اللي بتدور داخل مجموعه الافراد. احنا هناخد الابلكيشن ده فقط وهندرسه او هنعمل عليه، وهو هيبقى نفس الفكره موجوده بس كل واحد خاص بالشاشات بتاعته او الوضع الخاص بيه. يكفينا ان احنا ندرس هذا الملف فقط ان شاء الله، بيه نقدر ان احنا نفهم الموضوع كله ونقدر ان احنا نعمل اي ابلكيشنز ثانيه باذن الله. اذا بدانا بعرض ملف الاكسل فنجد ان ملف الاكسل يتكون من 5 شيتس، 4 ظاهرين وفي شيت هيدن. نعمل انهايد، ده شيت الداتا.
الشيت الأولاني شيت المين، وده الشيت الرئيسي اللي بيظهر فيه العنوان الخاص بالابليكيشن Invoices Control System، وفيه 3 أزرار. الأول Invoices لفتح شاشة الانفويسز، والتاني Reports للذهاب لشيت الريبورتس اللي هو الداشبورد أو الدي بي، والتالت زر المين للذهاب لشاشة المين. إذا سريعا نظرنا إلى هذه أوراق العمل أو إلى هذه الشيتس، فنجد إن الشيت الخاص بالداتا هو ده الشيت اللي بيوضع فيه الأشياء الأساسية، وبيكون مخفي وهو محمي. بيوضع فيه اليوزر نيم والباسورد الخاصة بيهم. احنا عندنا هنا 2 يوزر نيم، الادمن والأسماء اليوزرز اللي موجودة، وعندنا الشركات والابريفيشن الخاص بيها، عندنا الايميلز الخاصة بالاشخاص اللي موجودين في الشركة والديبارتمنتس الخاص بيهم، انواع الانفويسز اللي احنا بنستخدمها، اسماء المواقع، السنوات اللي هنشتغل عليها، الاشهر اللي بنشتغل عليها، الديسيبلين اللي بنشتغل عليها، البادي تكست اللي هتوضع في الايميل لما نيجي نبعت الايميل، الورك فلو اللي هنستخدمها، ومجموعة من البيانات الأخرى الخاصة هنستخدمها في الداشبورد. فإذا الداتا هو شيت مخفي هايد معمول له إخفاء. هندرس الحاجات دي بالتفصيل إن شاء الله. بالنسبة للشيت اللي هو الانفويسز، ده الشيت الرئيسي اللي فيه الجدول اللي بيخزن فيه البيانات الخاصة بالانفويسز أو المستخلصات. وهنجد إن فيه أول عمود سيريال نمبر، بعد كده رقم الانفويس، ورقم الانفويس بيكون من شقين: الاختصار الخاص بالشركة ورقم الانفويس. نوع هذا الانفويس او المستخلص، هل هو كوميرشال ولا سب كونتراكتور ولا سبلاير، اليوم، الشهر، السنة الخاصة، الايشو ديت الخاص بهذا الانفويس، الشركة، الاختصار الخاص بالشركة، وعندنا تاريخ الاستلام اللي هو اليوم، الشهر، السنة، وعندنا البورشيز اوردر نمبر لو في بورشيز اوردر نمبر بيوضع، وثم بعد ذلك السايت، اسماء السايت او ارقام السايت، والملف اللي بيخزن فيه الهارد كوبي رقمه كام، وديسيبلين الخاص او المرتبط بالانفويس ده. اذا كان في اتاشمنت بي دي اف فايلز مرفوعه فبتوضع كلها في هذه الخانه، وبيكون فاصل ما بينها الفاصله. اذا هنا عندنا في الانفويس ده 2 اتاشمنت، ممكن يبقى 4 5 6 1 زي ما احنا عاوزين، ثم عمود بيجمع الايشو ديت هو على معادله، وعمود بيجمع الريسيفد ديت، واذا كان في كومنتس، ثم عمود اخر اذا كان تم توزيع او ديستريبيوشن، عمل ديستريبيوشن للانفويس ده او المستخلص ده للجهات اللي المفروض ان هي تعمل لها ديستريبيوشن ولا لا، بتضع قدامها واي. اذا كان لا، ما لا يوضع قدامها شيء او يوضع قدامها ان. ثم الستيتس او حاله هذا الانفويس، اذا كان كانسل، اذا كان كلوز، اذا كان اوبن. فده الشيت، تصور للشيت اللي بيخزن فيه الداتا الخاصه بهذه المستخلصات. بعد كده عندي شيت اسمه WF او ورك فلو، وهنا بيوضع فيه الورك فلو الخاصه بكل، يعني اخترنا ورك فلو 1، فمين الاشخاص اللي بيتعمل لهم ديستريبيوشن، النمبر والليفل والديو ديت الخاص بكل شخص فيهم، وبحيث ان بعد كده يتم متابعه للورك فلو وربط الملف ده بملفات اخرى. الداشبورد او الريبورت ديت، ده الريبورت او السمري للانفويسز اللي بيدي لنا كم انفويس عندنا حتى الان، والانكمنج انفويسز كل يوم من الايام خلال الشهر، وعندنا على مستوى الشهور، على مستوى الايام خلال السنوات على حسب الاختيار هنا في الشهر واليوم والسنه والشهر، وعلى اساس السايتس، وكم فويس للسبلاير، وكم فويس للسب كونتراكتور، وكم فويس كوميرشال، ثم على مستوى المواقع كل موقع ليه كام انفويس. طبعا الكلام ده كله بناء على كل السايتس لكل السنوات لكل الاشهر، لكن طبعا انا ممكن اختار لكل السايتس واختار سنه معينه، واختار مثلا شهر معين. فهنا ده معدل الايام الانفويسز اللي جات لي كل يوم في شهر 2 سنه 2020
وعدد الانفويسز اللي هي للسبلاير والسب كونتراكتورز وتوزيعها على المواقع، وده الاجمالي الموجود له. يبقى دي مجموعه الشيتات او الشيتس اللي موجوده او اوراق العمل اللي موجوده في الابلكيشن او البرنامج اللي احنا هنشتغل عليه. لو ذهبنا الى شاشه البرمجه الكودينج، هنيجي ننظر هنا نجد ان احنا عندنا 1 موديول واحد فقط، حاطين فيه مجموعه من السب روتينز الاساسيه اللي بنشتغل عليها. كل الكلام ده هندرسه بالتفصيل ان شاء الله. وعندنا مجموعه من الفورمز، 7 فورم موجودين عندنا. لو ننظر عليهم نظره سريعه، وزي ما قلنا هناخد الكلام ده ان شاء الله بالتفصيل. فاول فورم اللي هو اللوجن فورم، وديت شاشه الادخال اللي عباره عن اليوزر نيم، وده طبعا لسته بنفتحها بيظهر فيها الاسماء بناء على الادمن. الادمن هو المسؤول عن ادخال الاسماء اللي يسمح لها بالتعامل مع البرنامج، والباسورد، وفي زر للكلير لمسح البيانات، هنا هو ادخال بيانات او اختيار بيانات اخرى، وفي زر هنا لتغيير اليوزر نيم، وزر للوجن دخول، وزر للاكزit للخروج. الاكس لا تعمل معانا، لازم عشان تخرج من البرنامج تضغط على زر الاكس. في حاله ان الشخص هيحب ان هو يغير الباسورد الخاصه بيه، فعندنا شاشه ثانيه اسمها نيو باسورد، وبيتم فيها تغيير الباسورد فيها، وهنعرف الكلام ده بتفصيل بعد كده. طيب عندنا كمان الشاشه الرئيسيه تعتبر عندنا اللي هي شاشه الانفويسز، ودي بيتم ادخال البيانات الخاصه بالانفويسز فيها. هنا بيبقى فيه رقم انفويس، وبيبقى لسته بيتم اخذها من التيبل اللي احنا شفناه، والبي او نمبر، والشركه، والايشو ديت او الانفويس ديت، وريسيفد ديت، والديبارتمنتس او السايت اللي الانفويس ده جاي له، ونوع الانفويس، ومكان الفايل اللي هيتخزن فيه الهارد كوبي، واذا كان فيه اي كومنتس وديسيبلين. ثم حفظ نيو انفويس، او ان انا بجيب انفويس اعرض بياناته هنا واعمل ابديت للانفورميشن الخاصه بيه، او ان انا اعمل ديليت للانفويس. يبقى ممكن عندي اكثر من حاجه. لو ضغطت على زر الورك شيتس هيفتح لي الورك شيتس، لان الورك شيتس المفروض ما تكونش مفتوحه اساسا، واللي يظهر امامنا هو الشاشات فقط. او المين سكرين هيودينا المين سكرين اللي هنشوفها بعد شويه. وهنا مجموعه من التشيك بوكس اللي بتبين لي اذا كان الريكورد ده او الانفويس ده تم عمل ريجستريشن ليه، تم عمل ديسباتشنج او توزيع ليه، والفايل، واذا كان في فايل اتاشمنت بي دي اف فايل معاه ولا اتنسى ان يتعمل الاتاشمنت. وبيظهر لي هنا مجموعه الانفويس كلها اللي موجوده بناء على السيرش اللي بيتحط اللي بيوضع هنا. عندي في الاتاشمنت تاب الخاصه بالاتاشمنت، ان انا اقدر اعمل اتاشمنت لاي فايل، فاقدر اضيف اي فايل، وطبعا بي دي اف او غير بي دي اف، اي نوع من انواع الفايل ممكن استطيع ان اقوم بعمل اتاشمنت ليه. رينيم للفايل ده، ان انا لو عندي اتاشمنت فايل معين وعاوز اعمل له رينيم، اقدر اعمل له رينيم عن طريق الزر ده. لو انا عاوز امسح اتاشمنت، اقدر امسح الاتاشمنت من ديليت الفايل. طبعا عندي هنا 2 زرارين، زرار ديزاين نيمينج كونفنشن وبيلد نيو رول. الزرارين دول لا يعملوا الا اذا انت كنت داخل بالادمنستريتور، وبيسمح لك بانك انت تصمم استراكشر معين لاسم الملف لما يتحفظ. لما بنعمل اتاشمنت للفايل، البرنامج بيقوم بعمل الاتاشمنت البي دي اف اللي انت عملت له سكان، بيعمل رينيم للاسم دوت بناء على ستاندرد معين. ستاندرد معين ده انت ممكن تبنيه كادمن بالشكل والكيفيه اللي انت تحبها، او على حسب ما احنا عاملين هنا في الكود. يعني انا تغفلنا الجزئيه ديت، لكن هفرجكم الشاشات الخاصه بيها. لكن تم تصميم ديزاين معين ان يكون اي انفويس هيتم عمل اسكان ليه بنقوم مباشره بتسميته بتفصيل معين هنشوفها ان شاء الله في شرح البرنامج. في دبليو اف هنا انا بختار الورك فلو، وبختار البودي اللي هيتحط، والبودي اللي هو الكتابه اللي هتوضع في الايميل اللي هيوصل للناس. ممكن يبقى عندي اكثر من صيغه، فانا بختار الصيغه اللي انا عاوزها. واذا كان only next step ولا allow work flow steps، فهنا عندنا نظامين في الديستريبيوشن. ان هنا الدوكمنت كنترولر في البرنامج ده مش مسؤول عن متابعه اي حاجه غير ان هو next step فقط، فهيبعت هنا للستيب اللي بعديه مباشره فقط، والستيب اللي بعديه هتبعت للي بعديه، وهكذا. اما لو all work flow steps فهو كده هيقوم بالارسال للستيب اللي بعديه،
وهيدي نوتيفيكيشنز لكل الستبس الباقيه، وهيتابع كل الورك فلو لغايه الاخر. الايميلز اللي هيتم ارسال النوتيفيكيشن ليها عن طريق ان بختار الايميل واضغط اد، فبتجيلي الليسته هنا مجموعه الليسته الخاصه اللي هيتم ديستريبيوشن لها سواء تو او سي. واذا كنت انا احب ان اعمل ريبليس لاي واحد فيهم او اعمل ديليت او اعمل سورت للليسته، ثم بالضغط على زر ديستريبيوت يبدا يرتبط الاكسل بالاوتلوك تلقائيا، ويبدا ارسال الاتاشمنت والنوتيفيكيشن ويوزع الانفويس عن طريق الاوتلوك، او طبعا ممكن اي برنامج ايميل نربطه بيه للمستخدمين اللي هم او لنكست ستيب او الستيبز اللي بعد كده اللي المفروض انها تتعامل مع الانفويس. دي تقريبا شاشه الانفويسز اللي بتقوم بيه. عندنا بعد كده شاشه الستارت، دي الشاشه طبعا اللي كان المفروض نبدا بيها بعد على طول اللوجن. لما بتضغط على شاشه اللوجن بتجي لك شاشه الستارت. شاشه الستارت فيها زر الانفويسز بيفتح شاشه الانفويسز، اللوك شيت بيفتح الشيتات، الريبورتس بيوديك للتقرير الريبورت اللي احنا كنا شفناه اللي هو الشاشه ديت، والادمن بيودينا لشاشات الادمن او بيسمح لك انك انت تتعامل كادمن. فعندنا في الادمن دي شاشه الادمن. شاشه الادمن تستطيع انك انت تستخدمها في اضافه يوزر جديد بانك تضغط على ابلكيشن يوزر وتبدا تكتب اليوزر هنا وتضيفه او تجيب يوزر وتغير بياناته وتعمل لها اديت او ديليت لليوزر. عندنا الكمباني نيم تقدر تضيف شركه او تعدل في بياناتها برضو او تمسحها. الايميل بودي تكست اللي انا قلت لحضراتكم عليه انك انت تكتب البودي، ممكن تعمل اكثر من شكل للبوديز بحيث مثلا لو انفويسز كوميرشال يبقى البودي اللي هيطلع تختاره يبقى كذا وهكذا. الديزاين كونفنشن ان احنا ديزاين كونفنشن هتفتح لنا شاشه اللي هي خاصه بالكونديشنز وفيها شاشه اخرى خاصه بالكود. ده اللي انا قلت لحضراتكم عليه انك انت ممكن تعمل تصميم يكون سمارت، وضع سمارت ليه الانفويسز ازاي تتركب في النيمينج كونفنشن الخاص بيه عندما تعمل تسميات. الامبلوي ايميل برضو انك تضيف ايميل لاي امبلوي جديد. الكومباني ديبارتمنتس تضيف ديبارتمنتس او تمسح كذلك او تعدل. الورك فلو انك تحدد ورك فلوز معينه، لان انا ممكن اعمل ستاندرد ورك فلوز فيبقى عندي ورك فلو 1 و2 و3 و4. الورك فلو 1 ديت بتروح لفلان وفلان وفلان، 2 بتروح للمجموعه الفلانيه والفلانيه. يعني ممكن يبقى في عندي ستاندرد اقدر احدده عن طريق احفظه هنا كورك فلوز بمسميات، او طبعا زي ما قلنا في الشاشه بتاعت الانفويس انا ممكن اختار اسماء مباشره بدون ما يكون عندي ورك فلو ثابت. والبي دي اف ستورج فولدر اللي هو الشيرنج، المكان اللي موجود اللي انت هتحفظ فيه كل البي دي افس او السكان فايلز اللي موجوده عندك على الشير فولدر. احنا ممكن نغيره، ممكن نعدله. لو فتحنا شاشه الكونديشنز زي ما قلت لحضراتكم ان انا ممكن عندي اتاحيه معينه ان انا اغير الاسم او النيم اللي هيظهر بناء على حاجات معينه. لو النوع مثلا انفويس كذا هيستخدم رمز كذا في النيم، لو الستاتس كانت كذا يستخدم رمز كذا مثلا في النيم وهكذا. فانا اقدر ان انا احط مجموعه من الشروط واعمل لها سيف، وبالتالي هو هيستخدمها لما يجي يسمي الفايلز. وكذلك عندي هنا في النيم كود هنا ممكن برضو ان انا اضع ستاندرد ان البارت الاولاني الجزء الاولاني هيستخدم فيه كذا، وده اذا كان فيكسد بارت ولا متغير، والسيبريشن اللي ما بين البارت الاولاني والثاني هيكون قد ايه، هيكون شرطه، هيكون سفليه او علويه، ايا ما يكن هنضع الرموز اللي احنا عاوزينها وهكذا حتى 10 بارتس او 10 بارتس. يعني ممكن الاسم الخاص بالانفويس يتكون لا يزيد عن 10 اقسام مختلفه يوضع ما بينها بعض الفيلدز اللي انا عاوزها. ده طبعا الشاشه دي والشاشه اللي هي الكونديشنز بتظهر من الادمن. كده تقريبا دول ال7 شاشات اللي موجودين، وان شاء الله هنبدا بان احنا من الحلقه اللي بعد ديت مباشره هنبدا نتكلم على تصميم الشاشات. هنبدا نصمم الشاشات ازاي الشاشه دي ابتداء اتصممت، وبعد كده نبدا ندخل في الكود ستيب باي ستيب ان شاء الله، بحيث نشرح كيفيه تنفيذ هذا البرنامج بشكل كامل. وبكده يبقى احنا وصلنا ان شاء الله لنهايه حلقه اليوم. ان شاء الله نراكم على بركه الله.